المهم اليوم جيت نشارك معكم هاد لي زابارتمون هادو اللي كاينين هنايا. كما قلت لكم بلي هاد لي زابارتمون فيهم مغازا اللي غادي نصورها لكم ان شاء الله حتى هي. وهذا هو لاكاف وهذه هي الدخله ديال لابارتمون، وكل ايطاج فيه جوج نتاع لي زابارتمون. كاين الطاج الاول اللي ديجا تباع ما بقات فيه حتى شي وحده، حاليا باقي الطاج الثاني والثالث والرابع. اكيد السطح حتى هو مشترك. غادي ندوز دابا باش نوريها لكم. غندخل وغنشارك معكم لابارتمون ونشارك معكم حتى مغازا ان شاء الله. بسم الله غادي نبداو. كما كتشوفوا هذه هي الدخله. كما قلت لكم هاد لي زابارتمون ولا هاد لي بارتمات هادو باقي ما مفينينش، ماشي ما بيتباعوا هكا ما مفينينش وكا تباع. اللي خداها غادي يفينيها. بالنسبه لهاد لابارتمون هادي اللي غتشوفوا معايا دابا فيها 70 متر. غادي نبداو. هذه هي الدخله. بالنسبه للدروج راه غتكلف بهم مول المشروع، غادي يفينيهم بالرخام بالالومنيوم، شي حاجه رويقيه وشي حاجه ديال النخوه وهماويه. المهم ندوزو دابا لابارتمون. هذه هي الدخله ديال لابارتمون. كما كتشوفوا اون فوا كندخلوا لابارتمون كنلقاو هنايا طواليت اللي هيكون خاص هنوريها لكم، اللي غتكون خاصه بالضياف لي اونفاس مع الصالون اللي جات على هذا الشكل. هذه فيها شرجم كبير وهانتوما كتشوفوا. المهم هكا غادي تباع لابارتمون. ما فينياش يعني ياخذوها الناس وكل واحد يفيني على الذوق ديالو. بالنسبه للدار اولا لابارتمون كاينه في واحد الموقع اللي هو زوين بزاف. هانتوما كتجي على الشارع الكبير. ها هو هادو لي زابارتمون كاينين الحوان، كلشي كاين حداكم، لا فارماسي، خضاره، كلشي. وبالنسبه لهاد الاقامه هادي ولا هاد البروجي كنوريكم دابا راه فيه لاكاب ديالو لتحت، وكاين السطح. اكيد السطح كاين حتى هو السطح اللي هو مشترك، وكاين لاكاب لتحت فين تقدروا ديروا الطوموبيلات ديالكم وكلشي. كما قلت لكم هذا دابا هو الصالون. اونفاس مع الصالون هتلقاو الدوش اللي خاصه بالضياف اللي جات على هذا الشكل، اللي هتكون فيها هكا جات على هذا الشكل. ماشي دوش، طواليت كما كنقولوا، طواليت اللي خاصه بالضياف. و ابارتمون قدام ابارتمون كلها تبقى فيها جوج نتاع لي زابارتمون حتى هذيك. المهم هادو اللي تنوريكم دابا الدوزيام، باقي الدوزيام والتروازيام. البروميير ايطاج تباع يعني تبع. كندوزو باش ما تلفوش. الصالون وريتو لكم، والطواليت اللي خاصه بالضياف حتى هي وريتها لكم. غندوزو الشومبر ولا البيت الاخر اللي متكي على الصالون، اللي حتى هي فيها شرجم من الحيط من القنت حتى القنت، حتى هو غزال وكبيبر باش يدخل الضو. وهذا هو البيت الثاني. عقلوا معايا وركزوا معايا. فيها هاد لابارتمون 70 متر، كلهم فيهم 70 متر، وفيهم جوج نتاع الفرصادات، يعني جوج نتاع الفرصادات. فاش كندوزو لهنايا كنلقاو هنايا طواليت ودوش. هنا بيكونوا فيهم بجوج اللي جا شويه كبير على الاخر ديال الضياف كما كتشوفوا. بالنسبه للانستالاسيون ديال الماء ديال الضو ديال الكليما ديال كلشي دايز، يعني نتوما غتبقى عليكم غير لا فينيسيون. فاش كنكملوا من الدوش وطواليت كندوزو كنلقاو هنايا هذا وسط الدار داير ليها لا كويزين امريكا، يعني كوزينه محلوله وسط الدار اللي جات غزاله وكيحمقني انا هاد النوع نتاع لا كويزين هادو. المهم بالنسبه للكوزينه جات على هاد الشكل، فيها بوطاجي هكا. هذيك بلاصه ماكينه الصابون اللي هدوز فوق منها الرخامه، وغتجي الكوزينه على شكل ال هكا. وتما اكيد بلاصه الثلاجه ولا المهم كل واحد. هذاك شوفوا الزواق وداكشي كيبقى الاختيار نتاع كل واحد. انا هنوريكم هي لابارتمون اون فاس مع الكوزينه. كاينه هاد الكليسه اللي تقدروا ديروا فيها نتوما الصالامونجي ولا ديروا فيها فوتو على شكل ال ولا اللي بغيتو. كما قلت لكم لانستالاسيون ديال لا كليم راه دايزه. السقطات دايزين في كل بلاصه، يعني ما غتلقاوش المشكل ديال السقطات. كما كتشوفوا دايزين في كل بلاصه. الانستالاسيون ديال الشوفو حتى هي راه دايزه كما كيبان لكم. الانستالاسيون ديال الماكينه اوتوماتيك حتى هي راه دايزه، يعني تبارك الله دايز كلشي. كما قلت لكم غتبقى لكم غير لا فينيسيون هي اللي غتبقى، كل واحد كيفيني على الذوق ديالو وعلى الرغبه ديالته. كندوزو الجوج نتاع لي شومبر اللي بقاو لينا، وريتكم تما صالون او شومبر. وهادو جوج الاخرين اللي غنبداو باول واحد اللي هو هذا اللي حتى هو فيه شرجم. هذه الفرصاده الثانيه كما قلت لكم الديور مهويين ومشمشين ومضويين، يعني شي حاجه طب. هنايا بلاصه الماريو كما كتشوفوا.
اللي جات على هذا الشكل. وغادي نطلعوا من الشجم، غادي نطلعوا على لي زابارتمون اللي كاينين لتحت. هادو اللي كاين في البروميير ايطاج فيهم لاكور كما قلت لكم تباعوا بجوج، هادي ولا هذيك تباعوا بجوج. وكتطل الفرصه الاخرى كتطلع على هنايا اللي حتى هي غزاله كما قلت لكم، اللي جات على هذا الشكل. شوفوا هذيك راه الشونطي الكبيره هي هذيك. المهم جا على هذا الشكل هذا، حتى هو دايزه لانصاج ديال التلفازات ديال داكشي كلشي نتاع الضو تاع البريزات. المهم كما قلت لكم الانستالاسيون ديال كلشي راه دايزه ديال ريدو كاش كلشي. غادي ندوزو لا شومبر الثالثه والاخيره في هاد لابارتمون هادي اللي جات على هاد الشكل هذا. حتى هي كتدخلوا كتلقاوها على هاد الشكل، وحتى هي كطل اكيد، وحتى هي دايزه لانستالاسيون ديالها ديال كلشي، وكطل على نفس البلاصه اللي كطل فيها لا شومبر الاخرى. يعني الموقع كاين في تمازارت، جاو فواحد الموقع اللي هو زوين بزاف. كما قلت لكم جاو فواحد الموقع اللي هو زوين بزاف. اللي مهتم مرحبا. بالنسبه كما قلت لكم المساحه اللي هي 70 متر، وبالنسبه للثمن 45 مليون. هذا هو الثمن اللي طلب فيها مولاها. اللي مهتم عليه الا يتواصل معايا في الواتساب باش نقدر نبارطاجي معكم النيميرو ديال مولاهم. ومرحبا بالجميع. سارعوا ما بقاش بزاف. كما قلت لكم لي زابارتمون اللي كاينين في البروميير ايطاج راه تباعوا، وكاينه مغازا الا قدرت نصورها لكم دابا راه غادي نصورها لكم. حتى هي كاينه مغازا اللي كبيره حتى هي، وحتى هي دايرها للبيع. وكاين لاكاف لتحت، لاكاب تاع الطوموبيلات اللي تقدروا ديروا فيه الطوموبيلات ديالكم وكلشي. وكاين سطح حتى هو اللي سطح مشترك. المهم المساحه ديال كما قلت لكم لي زابارتمون بعدا اللي كاينين في البروميير ايطاج راه تباعوا صافي مشاو. الله يسخر لماريهم، الله يسخر لهم يا ربي. بقى دابا البروميير ايطاج والدوزيام والتروازيام. البروميير ايطاج الدوزيام والتروازيام وصافي. هذا هو لا فيديو. كما قلت لكم غادي نشوف الا قدرت نصور لكم المغازه حتى هي راه غادي نصورها لكم. هذيك لابارتمون دابا انا كاينه في الاولى، والاخرى حتى هي كاينه تما باقي فيها الخدامه، باقي حتى هما غيكملوهم. الدروج قلت لكم راه غادي تفيناو من داكشي رفيعو ان شاء الله. الا تفيناو وكملوا راه نعاود نصور لكم. واللي مهتم ما عليه الا يتواصل معايا في الواتساب. ومرحبا بالجميع. النمره نتاع الواتساب ديالي هي هذه اللي كتبان لكم هنايا. ومرحبا بكم كاملين. يلا خليكم مع الفيديو. المهم احبابي هنا جيت نشارك معكم الدار في الاخر، حقاش في الاول ما كانش فيها الشراجم. هنا راه تركبوا ليها الشراجم وتركب الريدوكاج، وجيت نعاود نشاركها معكم اكيد. انا نقرب لكم التصويره باش تبان لكم، حقاش في الاول ديال الفيديو ديك الساعه باقي ما خليت باقي الخدامه باقي كيركبوا في الريدوكاج كما كتشوفوها نتوما. الشراجم الكبار دار لهم الشراجم ديالهم والريدوكاج، وعطى جماليه اكثر. يعني بقات لكم نتوما غير لا فينيسيو فقط. وبالنسبه للدروج حتى هما راه بدا فيهم، يعني راه غادي يصاوبهم من الطراز الرفيع، يعني بالرخامه بالاينوكس بشي حاجه نتاع التضخيم كما كنقولوا. اللي مهتم مرحبا على راسو العين يتواصل معايا في الواتساب ونقدر نمشي معاه حتى يشوفهم ان شاء الله. ومرحبا بالجميع. كما قلت لكم باللي راه باقي البروميير ايطاج تباع، باقي الدوزيام والتروازيام والكاتريام ايطاج، والثمن اللي هو 45 مليون. واللي مهتم مرحبا بالجميع ومرحبا بكم. هنا غنختم الفيديو ديالي وغنقول لكم السلام عليكم.